أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميعا لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أن نحملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميعا لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمرهم نكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ख़त्म खादगान श्री कादरिया से महबूबिया बान में शुरू हुआ चाहता है। तमाम जुमले 5-5 मरतबा पढ़े जाएंगे। हर जुमला पहली बार बताने के लिए पढ़ा जाएगा जिसका शुमार नहीं किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह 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 दरूद हल मुश्किलात अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मदिन क़द हिलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मदिन क़द हिलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मदिन क़द हिलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मदिन क़द हिलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यदिना मुहम्मदिन क़द हिलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह
اللهم صل اللهم صل وسلم وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد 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 رسول الله. سورة الفاتحة. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة ألم نشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم یا مفتح الابواب يا مفتح الأبواب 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 اللهم یا مسبب الاسباب يا مسبب الأسباب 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 اللهم یا کافی المہمات يا كافي المهمات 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 اللهم یا دافع البلیات یا دافع دافع البلیات البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات اللهم یا شافی الامراض يا شافي یا شافی الأمراض الامراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اللهم یا حل المشکلات يا حل المشكلات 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 اللهم یا جواد المنعم يا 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 جواد المنعم اللهم یا مجیب الدعوات يا مجيب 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 الدعوات اللهم یا حی یا قیوم يا حي يا قيوم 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 اللهم یا ذا الجلال والاکرام يا ذا الجلال والإكرام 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 اللهم یا غیاث المستغیثین اغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا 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 اسم اعظم قادریہ یا سید محی الدین يا أرحم الراحمين یا ارحم الراحمین اللهم یا ارحم الراحمین يا أرحم الراحمين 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 اسم اعظم قادریہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ یا يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله يا سيد محي الدين شيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله یا حبیب رحمت للعالمین يا حبيب رحمة للعالمين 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 یا شفیع المذنبین يا شفيع المذنبين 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 درود حل المشکلات
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. درود حاضر شريف. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة دراج الحلال ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه مقام قوسين وأدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أسفل الأسفياء سيدنا محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته بارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. درود المصطفى الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى. الصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد خير الورى المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى. الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد خير الورى. مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي ينتفع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسول سيد الكونين والثقلين وإمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المصطفى رسول سراج العالمين محمود مطيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السيد المعلى رسول النبي الخافقين قاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أولى من عباد الله أفضلنا رسول نبي صاحب الدارين خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر الناهي الناجي طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين داع مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله نبي مختار مرتضى الإمام الرسول مقتدى الأئمة المهديين هادم مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله الخلاص يا رسول الله الخلاص يا رسول الله نبي مختار مرتضى الإمام الرسول مقتدى الأئمة المهديين هادم مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول بهداية الله تعالى مهدي الأمة من الضلالة مهتد مطيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله حبيبنا رسول مهدي الأمة سيدنا محمد ورسول صفي حجة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سيدنا محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله ومحبنا رسول كريم الله مرضي حبيبنا رسول كريم مرتضى خليفة الله سيدنا رسول مستغيث سيدنا محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله ومحبنا رسول كريم الله مرضي حبيبنا رسول كريم مرتضى خليفة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسولنا رسول على الدوام نبي طه ياسين قائم حامد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أميرنا رسول ونبي كريم سيدنا محمد رسول الله اسمه أحمد ناصر كريم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله معيننا رسول مدر نبي الياسين إمام أمين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مصدقنا رسول محبيب النبي مزمل بيان رسول الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شاهدنا شافعنا رسول ونبي مدثر صاحب القرآن نور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مذكرنا رسول معطر الروح مطهر الجسم بار جواد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء مفخر رسول صاحب الفرقان علي مكي شكور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله إمام الأتقياء ناصر رسول صاحب الكوثر مرب مدني منير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سراج الأولياء جاءنا رسول صاحب الميزان عبطاحي قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله برهان الأصفياء رسول صاحب الوحي سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيعنا رسول مجزي مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله إمام المؤمنين زينة الأنبياء إمام المؤمنين وزينة الأنبياء والمرسلين ووسيلتنا رسول خادم الفقراء حجازي نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ختم الأنبياء أحمد وخاتم النبيين رسول ماحي الكفر والبدعة سيدنا محمد بن عبد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صادقنا رسول مرسل متوسط الرسول متوسل رحيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سيدنا رسول مستغيث مقتصد حليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أغثنا يا رسول الثقلين ينتهق مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله المشفع يا رسول الله واعظنا رسول ورسوله المجتبى صاحب الرسالة أول قديم حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أكرمنا رسول صاحب الشريعة وكاشف الغمة آخر عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أهل التقوى وبرهان الأتقياء رشيدنا رسول صاحب الطريقة الشفاء فصيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله آمنا بك أنت نبينا رسول آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مدرج بشير نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله إمام الأمم مقدم رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله كبيرنا رسول صاحب الجنة طاهر كريم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سند العاصين رسول صاحب الجنة فارغ جهنم سلطان انتهامي مؤمن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أنت ولينا رسول صاحب الشفاعة باذل باطن خليل الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيع عمامنا رسول صاحب التاج والمعراج محلل بإذن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب حاشر نبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أفضل من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مبشرنا رسول صاحب البيت عامر كعبة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم غني الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وفي الدارين صادق رسول صاحب القيامة ناطق بالحق شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مشفع الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم نبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله نبي الرحمة سابق رسول صاحب الدارين حريص على الطاعة رؤوف الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيد الجن والإنس النبي رسول صاحب الأمة والنعمة هاشمي كرامة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله خادم الحرمين وجد الحسنين وصاحب قام قوسين رسول حبيب قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله قربنا رسول إلى رحمة الله
الله تعالى 100,000 صلاة وسلام ورحمة وبركة على أكرم الأنبياء والأصفياء خاتم رسول الله سيدنا محمد رسول الله المصطفى وحبيبه المرتضى وصفيه المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له اللهم ارحم ابا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعليا الوفي اسد الله المرتضى وفاطمه الزهراء وخديجه الكبرى وام المؤمنين عائشه الصديقه رضي الله عنها ونحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعاده والسيد وطلحه والزبير وعبد الرحمن بن عوف وابا عبيده بن الجراح والعنشره المبشره وسائر الصحابه والخلفاء الراشدين والتابعين من اهل السماوات واهل الارضين رضوان الله عليهم اجمعين. اسالك ان تغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب صلاة تكون لك اليوم ولحقه يداء وعلى آله وصحبه بارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. يا من بيدك مقاليد السماوات والأرض يا من بيدك مفاتيح السماوات والأرض يا من بيدك خزائن السماوات والأرض يسر لي يا الله خزائن السماوات والأرض كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وزد يا رب على سيد العرب والعجم وإمام مكة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع الأسرار والجود والحكم سيدنا وسندنا وهادنا ومحدنا ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم زاده الله شرفا وكرما وبركا ورفة ومحبة وتعظيما. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ بيدي المدد المدد يا حبيب الله المدد المدد يا نبي الله المدد المدد يا خليل الله المدد المدد يا صفي الله المدد المدد يا سيدنا محمد بن عبد الله المدد المدد يا عروس الخافقين المدد المدد يا جد الحسن والحسين المدد المدد يا أمين الأمة المدد المدد يا ختم المرسلين المدد المدد يا شفيع المذنبين المدد المدد يا رسول رب العالمين المدد المدد. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. सलाम बहजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खड़े हो जाएं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफी अल मुज़निबीन अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफीअ अल-मुज़निबीन अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदुल मुरसलीन अस्सलाम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या
سيد المرسلين السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين السلام. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله والسلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. شجاع شریف بطریقہ واسطہ خواجگان قادریہ غوثیہ محبوبیہ بانوا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اصلها ثابتة وفرعها في السماء. یا الہ العالمین یا انت خیر الراحمین رحم فرما اپنی ذات کبریا کے واسطے فضل کر یا رب ہمارے حال زبوں پر رحم کر ڈال ہم آلودہ عصیاں پر رحمت کی نظر. تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز ہم سرابہ معصیت پر کر در افضال باز. تجھ کو دیتے ہیں تیرے جود و سخا کا واسطہ فضل کا رحمت کا بخشش کا عطا کا واسطہ. تیرے رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں. ہم کہیں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتے ہیں سفارش کے لیے. بطفیل رہبر شریعت پیر طریقت شیر اہل سنت فقیر بانواس حضرت سید ابو صالح چمن سمدانی پیشوا کے واسطے. بطفیل رہبر شریعت پیر طریقت شیر اہل سنت فقیر بانوا حضرت سید ابو صالح چمن سمدانی پیشوا کے واسطے. بطفیل رہبر شریعت پیر طریقت شیر اہل سنت فقیر بانوا حضرت سید ابو صالح چمن سمدانی پیشوا کے واسطے. صدقہ سید محبوب علی شاہ نور اللہ کامل ولی مقتدہ پیشوا رہنما کے واسطے. مرشد قلو اللہ شاہ صلی علیہ کے طفیل تبارک شاہ بسم اللہ نوا کے واسطے. واسطہ شاہ گلاب و یتیم شاہ اولا یقین شاہ تقی اور مظفر شاہ صحا کے واسطے. اولا حسین شاہ وہاب حاجی قاسم کاملین شیخ قادر شاہ حلیم پارسا کے واسطے. خواجہ نہنیان سیف اللہ براک شاہ حسن شاہ عبدالجبار رہنما کے واسطے. منبع جود و سخا نور الحق عین اللہ شاہ شیخ محی الدین قادر غوث شیخ محی الدین قادر غوث الورا کے واسطے. ابو سعید و ابو الحسن یعنی علی اور ابو الفرح عبد واحش شیخ شبلی باصفہ کے واسطے. حضرت جنید بغدادی سری سختی عرفان بحر معروف قرقی داؤد تائی شاہ خدا کے واسطے. پیر کامل حبیب عجمی شناسہ سر حق خواجگان حسن بصری پیشوا کے واسطے. والد حسن و حسین زاج بطول حضرت علی مشکل کشا مرتضی شیر خدا کے واسطے. واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین یاسین مزمل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے. ہمارے دل رکھ دائمہ ذاکر بذکر اسم ذات آل اور ہمارے دل رکھ دائمہ ذاکر بذکر اسم ذات آل اور اصحاب احمد مشتبہ کے واسطے. وقت نظبہ ایمان دنیا سے اٹھانا اے خدا اور کلمہ طیبہ ہو زباں پر آخری شفا کے واسطے. قبر میں آرام ہم کو ابتدا سے ہو عطا مرشدان دین پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے. کر
باعثیاں ہم سب کی یہ مستجاب خواجگان قادری غوث الورا کے واسطے حزب اللہ شریف اردو بندی والے عظمت والے حلم اور دانش والے تو میرا رب اور کیسا اچھا تم پر بھروسہ کیسا اچھا جس کو چاہے نصرت دے تو ہے غالب قدرت والا تجھ سے رحمت کی امید ہے میری سن لے فریاد اپنی حفاظت مجھ کو دے حرکت ہو تو فضل میں تیرے چپکا رہوں آغوش میں تیرے بولوں کچھ تو تیرا سہارا بولوں کچھ تو تیرا سہارا چاہوں کچھ تو اس میں سہارا شک کی الجھن مہم کی دھڑکن الٹے سیدھے زن کی آفت سب ہے دل کے پردے کالے غیب کے در پر ڈالے تالے ان سے بچا لے دیکھ تو تیرے مومن کیسے آن پڑے ہیں میدھار کے اندر زیر و زبر ہے ان کی حالت کشتی ان کی ڈوبی جھوٹے منافق اور وہ بحری جن کو عداوت تجھ سے ٹھہری بولی ٹھٹولی تجھ پہ مارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے کی ہنسی اڑائیں اور کہیں سب جھوٹتا ہو جس کا وعدہ رب نے کیا بس پکے کر دے قدم ہمارے اور بھیج دے ہم پر اپنی نصرت اور بھیج دے ہم پر اپنی نصرت کر دے مسخر موجوں کو جن سے روانی بحر میں ہے جیسے کیا مسخر دریا کو موسیٰ علیہ السلام نبی کے آگے آگ کے شعلے اڑتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام نبی کے آگے بجھے جیسے لوہے پتھر کو داؤد علیہ السلام نبی نے موم کیا جیسے تیز ہواؤں کو شیطانوں اور جنوں کو سلیمان علیہ السلام نبی نے زیر کیا کر دے مسخر ہم پر بھی عرشی فرشی دریا سب ملک کو بھی ملکوت کو بھی دنیا کے موجود کو بھی اور عقبہ کے معود کو بھی اے میرے یکتا مالک کل کر دے مسخر ہر شے کو کاف پکاروں ہا پکاروں یا عین میں دیکھوں کس پر تیرا ساتھ ہم کو مدد دے اچھے ناصر ہم کو فتح دے اچھے فاتح بخش دے ہم کو بخشش والے رحمت کر اے رحمت والے رزق عطا کر اچھے رازق راستہ بتا دے ہدایت کا پنجہ ہٹا دے ظالم کا بگڑی ہماری ہوا بنا دے اپنے گھر کی ایسی ہوا دے رحمت تیری جوش میں آئے غیبی خزانے خوب لٹائے اور ہم کو اٹھائے اپنے کرم سے زندہ رہیں ہم پورے بھرم سے دین میں اپنے پکے رہیں اور دنیا میں بھی سچے رہیں اخرا کا بھی دھیان رہے سالم یہ ارمان رہے تجھ میں قدرت سب کچھ ہے تو اگر چاہے سب کچھ ہے مولا اور بھی سن ہم ہیں نرگن تو باگن کاموں میں آسانی ہو ایسی جیسے پانی ہو دلوں کی راحت ساتھ رہے اور جسموں پر بھی ہاتھ رہے دین سلامت دنیا بھی گھر میں رفاقت باہر بھی پردیس میں تو دم ساز بنے اور دیس میں تو ہم راز بنے جتنے اسلام کے دشمن ہیں قہری تماچے ان کے لگے جن سے ان کے چہرے مٹے ایسا غضب ہو ان پر نازل ہلنے نہ پائے اپنی جگہ سے کر سکے کوئی وار نہ ہم پر ایسی قدرت ہم کو عطا کر اندھا کر دے عیدا کو جب نور نہ ہوگا آنکھوں میں اور حسد کریں گے چلنے کا تو کیسے چلیں گے سیدھا رستہ جب تیری نصرت ساتھ رہے تو دشمن کی کیا ساکھ رہے ایسا دبائیں اس کو ہم اور قید کریں ایک کونے میں آگے بڑھے نہ پیچھے ہٹے دگدہ میں بس پڑھ کے مٹے صدقہ آپ یاسین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یا رب جن کو کیا قرآن حق جن کو کیا قرآن حکیم کہا تو نے جنہیں آپ مرسل ہیں اور راہ حق کے واصل ہیں عزت رحمت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی اور نازل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈرایا قہر سے تیرے غافل سرکش قوموں کو وہ قومیں جو بھول میں تھیں جن کے بڑوں کو خوف نہ تھا غفلت میں جب دیکھا ان کو حق کا کلمہ ان سے کہا جب پورا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قول کیا اور دل نے سب کے مان لیا پھر اس پر بھی ضدی منکر ہوئے اب تو ہی بتا کیا چارہ رہا پس ڈال دے ان کی گردن میں بھاری بھاری توق بڑے ٹھوڑی تک جو پھیلے رہیں اور گردن کو جو قید رکھیں آگے ان کے پہرا ہو اور پیچھے ان کے پہرا ہو پہروں میں وہ ایسے گریں دیکھ سکے نہ دنیا کو شکلوں پر پھٹکار پڑے اور رسوائی کی مار پڑے تیرے در سے اے زندہ تیرے گھر سے اے قائم اور ذلت ان کی پوری کر جیسا انہوں نے ظلم کیا توسین میم حامیم عین سین قاف قدرت مخفی مولا نے دو دریاؤں کو جاری کیا اور دونوں مل کر بہتے ہیں پھر برزخ حق نے دونوں کو ملنے سے باہم روک دیا حامیم کام میں گرمی آئی اور نصرت رب کی پائی حامیم پاک خدا ہے اپنا ٹھکانہ جس کے نبشتے نازل ہوئے جس نے خطا کو معاف کیا سزا میں پکا رحم میں آیا یعنی خدا واحد وہ یکتا اس گھر کو دیکھا کیسا بنا بسم اللہ کا دروازہ ہے تبارک کی دیواریں ہیں یاسین کی برکت چھت میں ہے قاف ہا یا عین صاد اس کی کفایت ہے حامیم
جب حمایت ہے، نام خدا بس کافی ہے۔ جب عرش کا دامن تھام لیا اور حق کی نظریں ہم پر پڑیں، پھر کس کی قدرت آگے بڑھے اور حد میں خدا کی ہم سے لڑے۔ قرآن میں ایسا لکھا ہے، محفوظ نوشتہ کہتا ہے، اچھی حفاظت مولا کی جس کی ولایت ازلی ہے، جس نے سنبھالا نیکوں کو بس اسی پر بھروسہ اپنا ہے، نام میں جس کے اثر ہے ایسا پڑھو اسے تو مٹے ضرر، ساری قوت اس کے بل پر، وہ رب ہمارا عزت والا۔ حمد ہے ساری اللہ تعالیٰ کی، رحمت اس کے رسولوں پر، پاک نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب یاروں پر، آل اور سب گھر والوں پر، رحمت والے مولا کی۔ یا اللہ کریم اس شجر شریف کے سچے اور پاک ناموں کی برکت سے اور بوسیلہ قطب الاقطاب غوث الثقلین غوث العظما حسنی حسینی محبوب ربانی سرچشمہ عرفانی سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضور اکرم نور مجسم شفیع معظم امام الانبیاء تائیدار عرب و عجم حبیب قبریہ حامی بے کسا وسیلہ آسیہ سیدنا کریمنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ہمارے حال پر رحم فرما۔ یا اللہ کریم ہمیں ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ کریم جو کچھ ان اولیاء کرام کو عطا فرمایا ہے وہ ہمیں بھی عطا فرما۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف اور حاضر طعام کا ثواب حضور علیہ السلام خدمت میں ہدیۃً تحفتاً پیش کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل جمیع الانبیاء کرام اہل بیت اطہار و صحابہ کرام تمام شہداء و صالحین اور بزرگان سلسلہ قادریہ غوثیہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ اور جملہ خاندان طریقت کے بزرگوں اور کل مسلمان مرد عورت چھوٹے بڑے جو اس دنیا فانی سے رحلت فرما گئے، ان سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان کی برکت سے ہماری تمام مشکلات حل فرما۔ یا اللہ کریم ہمیں ظاہری و باطنی بیماریوں سے شفا عطا فرما۔ یا اللہ کریم مخلوق کے ہر شر سے ہم کو بچا کر اپنی حفاظت میں رکھ۔ یا اللہ کریم ہم کو غیروں کے دروازے سے بچا کر اپنے ہی دروازے سے ہر قسم کی نعمت عطا فرما۔ یا اللہ کریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر رحم فرما اور اصلاح فرما۔ یا اللہ کریم اس بستی پر رحم فرما اور یہاں کے رہنے والوں کو نیک بنا کر آپس میں اتحاد و اتفاق نصیب فرما۔ یا اللہ کریم پاکستان کو دشمنوں سے بچا کر ہمیشہ قائم و دائم سلامت رکھ۔ یا اللہ کریم یا اللہ کریم جو لوگ اس محفل پاک میں شامل ہیں اور جو دعا کے طالب ہیں یا دعا کے لیے خط لکھتے ہیں یا ٹیلی فون کرتے ہیں اور جو یوٹیوب یا آن لائن حاضر ہیں، جو حضرات دور اور نزدیک سے سفر کر کے محض تیری عطا سے ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں، ان سب حضرات حاضر و غائب کی کل حاجتیں پوری کر کے تمام ظاہر و باطنی نعمتوں سے مالا مال فرما۔ آمین بحرمتی سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ انصرنا فإنک خیر الناصرین واغفر لنا فإنک خیر الغافرین وارحمنا فإنک خیر الراحمین وافتح لنا فإنک خیر الفاتحین وارزقنا فإنک خیر الرازقین واحفظنا أهلنا وملنا وأولادنا ووالدنا فإنك خير الحافظين واهدنا وناجنا من الفقر والدين والدين كل مراد وكل شر وقوم الظالمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.